السلام عليكم الإخوة الرجويين الأخوات الرجويات. كيف ما شفنا نهار الجمعة ماتش ديال الرجاء البيضاوي أمام وداد فاس في رسم الدور الأول من منافسات كأس العرش. السي جمال السلامي قام بأخطاء فادحة في هذا الماتش هذا، كنتمناو أنه ما يعاودش يوقع في نفس الأخطاء في المباراة القادمة غدا إن شاء الله أمام تونغيت السنغالي، المباراة اللي غتلعب غدا مع السبعة. وكنتمناو ما يتكررش نفس الغلط اللي وقعنا فيه مع الزمالك المصري يتكرر مرة أخرى مع فريق الإسماعيلي المصري. بالنسبة للأخطاء اللي ارتكبها جمال السلامي دخل بواحد التشكيلة، خصوصا هنا المؤاخذة كاينة هنايا في الدفاع. بالنسبة لخط الدفاع لعب عبد الإله مذكور كظاهر أيمن، هذا المكان ديالو. هذاك اللاعب تبارك الله مباراة من بعد مباراة كيزيد كيقدم أداء كبير كينال به الثقة ديال الجماهير الرجوية، يستحق هذاك المركز عن جدارة واستحقاق. بالنسبة للدفاع شفنا المدرب جمال السلامي دار واحد التغيير بين الهدهودي وبين عبد الرحيم الشاكر. بالنسبة لعبد الرحيم الشاكر بلا ما نبقاش نزوقوا الهضرة ونقولوا انه بوماده صفراء ونقولوا لاعب جوكر، ينفعنا شحال من ماتشات، ولكن البلاصه اللي كيعطي فيها عبد الرحيم الشاكر مزيان هي وسط الميدان، هو انه يلعب وسط ميدان دفاعي، يقدر يدير المناوبه بين عمر العرجون وبين عبد الرحيم الشاكر، ممكن يدير بين زريدة وبين عبد الرحيم الشاكر، ولكن في هذاك المركز ديال مروان الهدودي يستحيل انه يقدم مباراة تليق بالرجاء البيضاوي. اكيد كان مع الثنائيه ديال بدر بانون ديك الساعه كان كيعطي مع سند الورفلي كان كيعطي ولكن دابا كنشوفوا المستوى ديالو غادي في تراجع بالنسبه لهذاك المركز ديال قلب دفاع. المهم حتى عبد الرحيم الشاكر ما يمكنش نلومو عليه جمال السلامي انه مزيان كيبغي يريح اللاعبين. بالنسبه لسند الورفلي ما شاء الله عليه، هذاك السيد ديما كيقدم لنا مباريات في القمه دائما. بصراحه غادي نقول لك النفاسه الرجويه ما شاء الله على هذاك اللاعب، مباراه من بعد مباراه كيزيد كيأكد بانه وكانه لاعب ترعرع في الرجاء البيضاوي منذ صغره. أما بالنسبة لعلامة الاستفهام الكبيرة جدا هي أن السيد جمال السلامي، فاش قال جمال السلامي أنه يدخل لنا عمر بوطيب كظاهر أيسر. كيف ما كنعرفوا عمر بوطيب لاعب جيد، لاعب ممتاز، ولكن إلا لعبتي في البوست ديالو، والبوست ديالو هو ظهير أيمن وليس ظهير أيسر. من بعد مسألة المباراة الاستجواب ديال السي جمال السلامي كان فسولته الصحافة علاش انك دخلتي عمر بوطيب كظهير ايسر وعندك نتايا عبد الجليل جبيرة نقولوا باللي المواساة ديال جداتو اللي ماتات والنفسية هادشي كامل كناخدو بعين الاعتبار، وي صحيح، ولكن باش يكون عندك أسامة سكحان لاعب متألق مباراة من بعد مباراة كيبين أنه يستحق الرسمية، كنا نشوفوا هذاك أسامة سكحان نشوفوه شحال هادي ما عندناش الأعصاب مع هذاك فابريس نكا، كنا ديك الساعة نشوفوا هذاك السيد ما شاء الله مباراة من بعد مباراة فين ما كيدخل للتيران إلا وكيقدم أداء كبير. وكيف ما شفنا آخر مباراة لعبتها الرجاء البيضاوي مع بركان كان لاعب رسمي ظهير أيسر، شفنا زكريا حدراف ولا محسن ياجور دارهم في الجيب، بهذا المعنى دارهم في الجيب، ما كاينش يعني زكريا حدراف ياجور
ما بانوش لينا في الماتش، يعني دارهم في جيبو هذيك الجهه اليسرى ما شاء الله. ولكن اولا نقدروا نهضروا على المباراة ديال شباب محمدية. نعرف فاش لعب شباب محمدية تبارك الله عليه، لا المرابط لا جميع الدراري اللي دازوا لتما لهاديك الجهة اليسرى، كان تبارك الله مقدم واحد الاداء اللي يشفع عليه انه يلعب كرسمي في هذيك المباراة ديال وداد فاس. الديفو الاخر اللي وقع فيه السي جمال السلامي في هذه المباراة هو استصغار الخصم. السي جمال السلامي قالك حنا جينا بغينا نجربوا هاد اللاعب عمر بوطيب في المركز ديال الظهير ايسر، باش نشوفوا واش يقدر يعطي لينا هاد اللاعب هذا باش نعولوا عليه في الماتش ديال الاياب مع اسماعيلي المصري. واش اخويا جمال السلامي انت عندك لاعب كبير ما شاء الله، اسامه سكحان كيقدم اداء كبير وكتقلب على واحد يتقمص واحد الدور اللي ماشي هو ديالو، راه ما يمكنش هادشي السي جمال السلامي. اما بالنسبه للتغييرات، التغييرات راه اش غادي نقول لك، جمال السلامي اول مره كيقدم تغييرات كانت في المستوى. بالنسبه للتغييرات فاش خرج وسط ميدان هجومي اللي هو زكريا الوردي ودخل مهاجم راس حربة، ما عندي ما نسالو. غير هو واحد القضيه اخرى بالنسبه لمحمود بن حليب وسفيان الرحيمي، خاصهم يلعبوا معانا لاعب جماعي. صحيح ان سفيان الرحيمي ما شاء الله عليه انه متألق وكيسجل للرجاء، هو هداف الدوري المغربي بخمسة الاهداف ودائما التألق ديالو. ولكن اللي كنشوفوا بهذا المعنى وبهذه العباره اللي كنقولوا حنايا، كنشوفوا اللاعب السعداوي كيكون هو والجور، يعني خصك تطلق ليه الباس انك ما كتباسيهاش ليه. لا هذا لاحظتها لا بالنسبه لمحمود بن حليب ولا سفيان الرحيمي، هادو خصهم يعرفوا بانه القوه ديال الرجاء البيضاوي كاينه في اللعب الجماعي وليس في اللعب الفردي. وختامه مسك ان شاء الله، كنتمناو غدا ان شاء الله مام طونكيت السينيغالي انا جمال السلامي يلعب المباراة ديالو بلا تفلسيه بهذا المعنى. يعني غاب ليك، يعني بهذا المعنى، يعني غاب ليك جبيرة دخل أسامة سكحان، غاب ليك عمر بوطيب دخل مذكور، غاب ليك غاب ليك العرجون دخل الوردي، او دخل او لا دخل المكعازي، غاب ليك محمود بن حليب وسفيان الرحيمي دخل اللاعب نوح السعداوي. ماشي حنا واحد اللاعب كيلعب في واحد المركز وغادي نجيو ندخلوه في مركز اخر باش نشوفوا واش غادي يتاقلم ولا لا. لا الا بغينا نديرو هاد الشيء سي جمال السلامي، الا بغينا نشوفوا واش غادي يتاقلم ولا ما يتاقلم، مباريات وديه تما يمكن لك تجرب اي لاعب. ولكن حنا كيف ما كيعرف الكل، السنه قبل الماضيه اننا تقصينا ضد وداد فاس، بالضربة الترجيحية، وكنا قريبين اننا نمشيو للضربة الترجيحية لولا الهدف القاتل ديال بين مالونغو. المهم السي جمال السلامي كنتمنى انك تلعب مباراة سهلة باللاعبين اللي عندك، وانه كنتمنى واحد الهضرة قالها السي جمال السلامي، قال بلي حنا ما يمكنش لينا ننافسوا على جميع الواجهات، لا ما متفقش معك السي جمال السلامي. السي جمال السلامي قال بلي لا خصو انتدابات، هاد الانتدابات ضروري، الراجل الا ما كانش هاد الانتدابات ما يمكنش ان حنا ننافسوا على جميع الواجهات. لا السي جمال السلامي، كاس العرش راه فيها غير خمسة د الماتشات اللي كاينين في كاس العرش السي جمال السلامي. ودوري ابطال العرب راه غير جوج ماتشات اللي باقيين، وكلهم غادي تستقبلهم في بلادك هنا في المغرب، يعني ماشي مسابقات لي طوال. اذا حنا رانا مشاركين في جوج مسابقات، هي مسابقة دوري ابطال افريقيا والبطولة الوطنية المغربية، وتحية رجوية
وما تنساوش انكم ديروا ابوني للقناة، لايك للفيديو، كومنتير، وخلوا لنا التعليقات ديالكم باش تحفزونا اكثر ونزيدو نشتغلوا اكثر.